واش العشران. مرحبا بكم في اولا مكسيكو. اولا كيتال كومو استا بويني بارا لا خينتي. واش الدراري، مرحبا بكم في فلوق جديد. معكم خوكم عدنان بن كافيت. مرحبا بكم في فلوق جديد اليوم. اش بينا نقول لهم، اش بتقول لهم ثاني عدنان بلاتي نفكروا. نضحك معكم. مرحبا بكم في فلوق جديد اليوم. ان شاء الله اونترينمون ديال ليدين بيسابس تريسابس. بزاف الناس يسولوني كيفاش ايديا ما تيديفلوباوش باتاتي باتاتا. اليوم غنمشي لاصال نتيكم نوريكم 4 التمارين تريسبس و4 التمارين ديال البيسابس، شي بومب خيالي في 35 40 مينوت. سير دير الكارديو اللي عندك الكارديو، سير دير لي زابدو اللي عندك لي زابدو، سير دير لي مولي اللي عندك لي مولي، وخرج في حالاتك باش تاكل، باش تنفخ، باش تزاد. راه الصيف قرب، خصك تبان شويه ضخم في البحر، خصك تبان متر ناجور، اكثر من متر ناجور بيان سور. حنا ماشي مع الناس ديال لا ناتاسيون التينيس، حنا ما معناش. ديكو فوالا، فقط في الصباح ضربت لو غوبا ديالي دو دابيتود اللي كان هو البيض الشوفان. من بعد ضربت لو غوبا نيميرو 2 الروز والدجاج. ودابا جو في اتاكي لو غوبا نيميرو 3. بيان سور مع كل وجبه في الصباح تنضرب حبه تاع بي 6، حبه تاع ملتي فيتامين، حبه تاع الاوميغا 3، وحبه تاع كالسيوم مغنيسيوم مزيان، و5 غرام ديال الجلوتامين. هادو كل صباح مع الوجبه الاولى. الوجبه الثانيه ما تضرب معها والو. والوجبه الثالثه اللي بناخذ دابا 200 غرام د الروز، 200 غرام ديال الدجاج وشويه البروكولي. ناخذ معها حبه تاع الملتي فيتامين، حبه ديال الفيش اويل، حبه تاع الكالسيوم كالسيوم مغنيسيوم زنك بلالي. ديكو دابا غادي ناكل هاد الوجبه هادي، غتبقى ليا واحد الساعه ونمشي لاصال. ديكو نتلاقاو في لاصال في شي اونطريمون ديال البيسبس. بلاتي كلوا الوجبات ديالكم، تسناو تهضموا وسيروا لاصال. نتلاقاو في لونطرينمون ديال ليدين ان شاء الله. السلام عليكم. واش الدراري، يلا وصلنا لاصال. عقلتوا على الدري هذا شاكر. شاكر يلا حسن. يقرا هيركات. It's Ramsey guys. Ramsey. شوفوا تبارك الله ليدين تاع شاكر. اليوم غنبداو بلي مولي، غنديروا لي مولي ومن بعد غندوزو مباشره ليدين. راني حاليا في لاصال، فوالا لاصال عامره. غنبداو بلي مولي ومن بعد غندوزو ليدين. دونك نتقاشعوا ان شاء الله في لونطرينمون تاع لي مولي وليدين. كما شفتوا دابا يلاه سالينا لي مولي. درت 3 زيكزارسيس ديال لي مولي. كما شفتوا في لي مولي كنهبط، كنتيري المولي ديالي مزيان، عاد كنطلع جو غارد لا كونتراكسيون واحد 2 سكوند ولا 3 سكوند. السير ديال لي مولي باش يكبروا بحالهم بحال الدورسو، لا بدا تستريشيهم مزيان وطلع دير لا كونتراكسيون واحد 2 سكوند ولا 3 سكوند. سمحوا لي سخاني راه سالي سوبر سيت. دابا غادي نبداو ليدين، غنديرو بيسابس تريسابس. دوكو غادي نوريكم لونطرينمون تاع ليدين، غنكتب كلشي بالتفاصيل، لي ريبيتيسيون وهادشي اللي كاين.
throne. Meet me at the cornerstone. I know that I can't be without you. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give will be there to guide you in every way. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. As we wait for the smoke to clear and we watch our dreams appear, I know that we can rise together. This vision that we share is ours. Together we can touch the stars. I know that we will see December. 'Cause when it's all over, the love that you give will be there to guide you in every way. الدراري دابا يلاه سالينا الحصه تاع لي مولي واللي بغا. شوفوا شاكر ما شاء الله عليك شاكر. دابا درنا لكم واحد شويه تاع البوزينغ موتيفاسيون في الاخر غادي تشوفوها في الاخر. ديكو فوالا سالينا لي مولي سالينا لي بغا. دابا جو فالي اتاكي الكارديو راني مع شاكر تبارك الله. شوفوا يجي شاكر دو بايسبس. شو دو بايسبس. واش الدراري راني دابا حاليا في الكارديو. اليوم غادي ندير مارش اون بونت. كندير انكلينيزون ماكسيموم وفي لا فيتيس تندير 3 ام بي اش 3 مايلز في الساعه. فوالا نتوما عندكم الا كانت ماشين امريكانيه طون ميو، سينون دير شي مارش تكون شويه غابيد فهمتي، ماشي مارش ثقيله. هذا هو الكارديو اللي كندير. عندي 20 مينوت في لا بريز دو ماس. كنخلي الكارديو، اهميه الكارديو في لا بريز دو ماس مهم بزاف. اولا تناكلوا الماكله بزاف، تناكلوا بزاف الوجبات، بزاف ديال لي كالوري. دونك ولا بدا الكارديو باش فهمتي باش القلب حتى هو يخدم، ماشي نخدموا حنا العضلات من على برا تكون زوين ومن الداخل تكون خاصك شي حاجه تشوفوا. دونك حتى الخدم دونك حتى القلب خصو يتخدم. ديكو تنديروا الكارديو باش يدور الدم ثاني. وحاجه اخرى تيجيك الجوع، دونك كتاكل كثر دونك كتزاد كثر فهمتي. هذا هو اهميه الكارديو في لا بريز دو ماس. انا ديما تنخليه واحد 20 مينوت 25 مينوت 30 مينوت. دي فوا ما تيكونش عندي الوقت، ولكن الكارديو ديما تيكون سواء في لا بريز دو ماس ولا في لاسيش ديما تيكون. بيان سور ماشي بحال في لاسيش. في لاسيش حتى تكون ساعه في الصباح 30 مينوت ابري لونترينمون. في لا بريز دو ماس 20 مينوت 25 مينوت مورا لا سيونس سي سوفيزون. انا هكا تنخليه عندي لا مارش ديالي 20 مينوت ومن بعد ندخل وناكل. جوغي بلو فان، الدم غيدور كثر والقلب غادي يخدم فوالا باش يكون كلشي مزيان كلشي 100%. يكون سالي الكارديو. عايشه الدراري يلاه ساليت الكارديو 20 مينوت عرقان. عرفتي هاد 20 مينوت هادي كي تجيني بطاطا صافي، كتجيني بطاطيس. عرفتي لي بطاطيس كتجيني بطاطيس فاش تنفكر في دوك الساعات اللي كنت نضرب في بريباراسيون والساعات اللي جاييني في البريباراسيون. هادي كتجيني حلوه ظريفه زوينه. هاني يلاه ساليت كما تتشوفوا جي في 20 مينوت 57. في فوا دابا ندخل للدار ونتلاقاو في الدار ان شاء الله. فوالا دابا يلا رجعت لاصال كما شفتوا باقي حوايج لاصال. هاد الوجبه كنت وجدتها افون. عندي كوم دابيتود 200 غرام ديال الروز، 200 غرام ديال الدجاج وشويه تاع البروكولي مع 5 غرام ديال الجلوتامين. هادي غوبا نيميرو 4 دونك ما فيها لا سوبليمون لا والو. غوبا نيميرو 5 سا سخا لا ميم شوز، وغوبا نيميرو 6 لا ميم شوز. ونزيد معاها حبه تاع الفيش اويل، حبه تاع الملتي فيتامين، وحبه ديال الكالسيوم مغنيسيوم زنك، وحبه ديال البي 12. هادشي بتكون وجبه 6.
فوالا كما شفتوا ترينينا لي مولي لي جين لو بامب كان خيالي الحمد لله مانيفيك. واش هاد الدراري عرفتي يلا دوش كنحس براسي عيان واحد شويه، ولكن الحمد لله لونطرينمون دازت واعره. دابا غادي نصاوب ان بتي بليزير، نصاوب واحد لا بتيت كلاص افيك شويه الشوكولات وداكشي، ونريح نشرح لكم لا ديفيرونس ما بين الماكله في لا بريز دو ماس وفي لا سيش. دوكو نصاوب هاد لا كلاص، يكون فيها شويه من بينانجيري، يكون فيها شويه من لا كلاص اوريو، يكون فيها شويه نوتيلا، شويه شوكولات نسكويك، يكون فيها اوريو شوكولا بلون، سبيكولوس و كيت كات. فوالا نصاوب هاد لا بتيت كلاص شويه من شويه مع هكا ونتلاقاو ان شاء الله. ولكن بغينا نوليو بحال صحاب التينيس وحنا ما بيناش هاد الشيء هذا. ديكو عدا نريح ونصرح لكم. I see the light inside. احنا صاوبنا اون بتيت كلاص، نتسناو لو روبا 5 ناكل هاد لا كلاص ونبدا في المونتاج ديال لو فلوغ. اش كنبغي نقول، بغيت ندوي لكم على واحد الموضوع. اشنا هو الفرق ما بين لا بريز دو ماس ولا سيش؟ اشنا هو الفرق ما بين فاش تكون في الضخامه وفاش تكون في بريباراسيون، وعلاش تنديروا هاد الضخامه وعلاش تنديروا هاد لا بريباراسيون هادي؟ الفرق الاول ما بين الضخامه ولا بريز ولا سيش باردون هي الماكله. وعلاش تنديروا حنا هاد الضخامه؟ كنديروها باش نستراحوا معنويا، باش فهمتي، باش نستراحوا بسيشيكمون، ما نبقاوش ديما لو كارب نتعصبوا نتقلقوا عيانين. هادي اولا. وثاني حاجه باش نزيدوا في الفوليوم ديالنا. والثالث حاجه باش نستمتعوا شويه بالحياه، واخا يا با ان غون ديفيرونس. لا ديفيرونس ما بين لا سيش ولا بريز دو ماس هي في لا سيش كناكلو نفس الماكله كو لا بريز دو ماس، غير زايد طالعين عليها واحد شويه الكاربس، زايدين واحد شويه الكارب، زايدين واحد شويه الروز. مثلا في لاسيش انا كنت ناكل واحد 500 غرام ديال الروز مثلا في النهار، في لا بريز دو ماس تقريبا كناكل شي كيلو تاع الروز في النهار، وتناكل تقريبا شي 100 غرام تاع الشوفان. هذا هي لا ديفيرونس، نفس الماكله. في لاسيش كنت ناكل الروز والبروكولي والدجاج، في في لا بريز دو ماس تناكل الروز والبروكولي والدجاج، غير الروز طالع شويه. ولا سيش بيان سور كاينين دي روبا اللي ما فيهمش غلوسيد. جينيرالمون مورا لاصال انا تندوي على راسي بيرسونيلمون ما كاينش تندخل لي غلوسيد، كنت ندخلهم قبل من لاصال باش يكون عندي لينيرجي باش نتريني مزيان. دونك هذا هو لا ديفيرونس. ولا ديفيرونس هي دو طون زون طون يمكن ليك tu peux avoir شي تشيت ميل ولا شي بتي ديسير بحال هكا. هذه هي لا ديفيرونس. اما راه الماكله خصها تكال، الروز والدجاج والبروكولي ولا البطاطا ولا الخضره ولا الدجاج ولا البيض ديال البيض خصو يتكال، كنتي في بريباراسيون ولا ما كنتيش في بريباراسيون. ومالوغوزمون هذا هو السير ديال هذه الرياضه اللي بنادم ما تيبيش يفهم عليها. الا ما عجبتكش هذه الرياضه هذه، سير اخويا لعب ليك التنس، اصحاب التنس، ولا سير ديال البين بونغ، ولا بقى في الضخامه. ولكن الا حيتي التيشيرت ديالك وتتبان بحال شي خنشه، ما تجيش تشكى على عباد الله، ما تجي تقول لهم انا تنتريني وكناكل وانا راه الضخامه والسقا في الضخامه. لا، ما تكذبش على راسك، ما تقول لهمش هاد الضخامه، قول لهم انا اللي ما تنحترمش الماكله، انا اللي تناكل داكشي اللي بغيت، عليها دير بحال هكا. فهمتوا؟ دونك فوالا نعاود نقولها، الفرق ما بين الضخامه والفرق ما بين لا بريز دو ماس ولا سيش، تناكلوا نفس الحاجه. لا سيش ناقصين لي كالوري، ديما فينا الجوع، ديما تعبانين، ديما مقلقين باسكو ما كاينينش لي غلوسيد وما كاينش الماكله اسي. والضخامه زايدين عليها لي كالوري، تنطلعوا شويه من السورس دو غلوسيد، و دو طون زون طون شي تشيت ميل لو ديمونش ولا شي ولا شي نهار بيتي شي كلاص ولا في وسط النهار تشيتي شي كيت كات ولا شي تويكس، tu peux te permettre. هادي هي لا ديفيرونس اللي عندي نشرحها لكم ما بين لا بريز دو ماس والضخامه. والماكله كتبقى ديما هي راه غتشوفوني ان شاء الله ابخي رمضان نبدا اون بريز دو ماس بحقه وطريقه تاع البريباراسيون، ومن بعد نبدا لا سيش ان شاء الله فيغ سبتمبر اكتوبر نبدا لا سيش. وغادي تشوفوا بان راه هادشي هو اللي كاين. تناكل الروز الدجاج البروكولي ديما العام كله سا شونج با. فوالا نتمنى هادشي هذا يكون يفيدكم. فوالا دوكو ناكل هاد لا كلاص ونبدا نمونطي لكم في لو فلوغ. ابخي بيبقى ليا غوبا 5 و 6 كما قلت لكم. الا ما خرجتش ولا ما درت والو، جينيرالمون نبقى في الدار مونطي ناكل شويه المجابات، نديرو واحد شويه تمارين اي تو. اي بي فوالا ما تنساوش شي تامز اب
ما تنساوش شي كومونتير وما تنساوش تسبسكرايب. وشكرا لاي واحد تيدعموا القناه، شكرا لاي واحد تيصيفط لي ميساجات في انستغرام. وكونوا على يقين اي واحد عنده شي سؤال يصيفط لي في انستغرام تنجاوب كلشي. ديما في وسط النهار، في النهار ديالي كناخذ واحد 15 ولا 20 مينوت كنجاوب على كاع الاسئله اللي كطرحوا لي في انستغرام. دونك ما تنساوش اجوتوني في انستغرام وطرحوا لي اي سؤال تنجاوب على كل شيء. ومرحبا بكم وشكرا بزاف، وان شاء الله القادم يكون افضل. وما تنساوش في لي كومونتير قولوا لي الاقتراحات ديالكم، واش بغيتوا شي فيديو جديده على هادي نتوما يقولوا طلبوا، انا نستجيب ان شاء الله. يلا السلام عليكم، تهلاو لي في راسكم، ما تنساوش الوجبات ولا نصيفطكم عند صحاب التينيس. السلام عليكم.